وسهلا بكم في قناة جوجو ساسو. النهارده جبت لكم الحل النهائي والأخير يعني في مشكلة الصفارة المزعجة اللي بيعملها الدي في ار، الصفارة المستمرة على طول ديت. جبت لكم الحل بتاعها النهائي يعني. تابعوا الفيديو وانتوا مش هتحتاجوا الفيديوهات تاني تسمعوها، لأن كل الفيديوهات اللي على النت أنا مشيت وراها وبرضه ما حصلش أي نتيجة خالص. حد قال لي غير الهارد، او فرمت الهارد، فرمته وغيرت الهارد برضو نفس المشكله، نفس الصفاره المزعجه هي. غيرت الكابلات حتى بتاعه الهارد المتوصله في الهارد، غيرتها برضو نفس المشكله. حتى قالوا لي ان في الوصله اللي بتاعه النت المتوصله في الدي في ار، غيرتها برضو نفس المشكله. ما لقيتش حل 3 شهور وما لقيتش حل. الحل النهائي هتعرفوه دلوقتي. امين، تابعوا معايا الفيديو، خليكم معايا زي ما انتوا كده موجودين. اول حاجه انا هوصل الدي في ار اهوت. سامعين الصفاره؟ صفاره مستمره ومزعجه على طول، ما بتبطلش خالص. طبعا حتى لما اجي اخش على الكاميرا مره تقبل ومره لا، مره تقبل ومره لا. وبعد ما واذا اشتغلت بتلاستر، بتعمل ستارت تاني والهارد يشتغل يعمل ستارت ويعيد يشتغله تاني من جديد. اهو لا يوجد اشاره، مره يوجد اشاره ومره لا، والصفاره مستمره زي ما انتم شايفين. طب دلوقتي الحل بقى، الحل اللي انا اكتشفته ورحت الشركه، اكتشفته في الشركه يعني. خدت الدي في ار معايا ورحت الشركه، قالوا لي ان الترانس بيجي بعد وقت معين وبيضعف. انا هفصل بس الصفاره عشان ازعاج. الترانس بيجي بعد وقت معين والترانس بيضعف، فبيحصل منه الصفاره اللي حضراتكم سامعينها ديت. اي حد بقى تسمعوا فيديوهات على النت، اي حد يقول لكم اي حاجه، غيروا وصله، غيروا الهارد، فرمطوا الهارد، اعملوا اي حاجه، مفيش اي حاجه من دي بتحصل خالص، ولا حتى الكاميرا بايظه ولا في اي مشكله خالص. المشكله بيبقى في الترانس، بيجي بعد وقت معين وبيضعف، فبيحصل الصفاره دي لان مش قادر يقوم الجهاز. امين. هنجرب دلوقتي مع بعض المشكله يعني قدام عينيكم دلوقتي وتابعوني عشان تشوفوا المشكله ايه. اهي الترانس اهوت، بوصله اهوت واحط الفيشه بتاعته كده. بيعمل طبعا الصفاره اللي هي طبعا اول ما بيحس بالكهرباء بيعمل صفاره وسكت خلاص، هو مفيش اي حاجه. والدي في ار بيشتغل اهو زي ما حضراتكم شايفين، عكس التاني خالص. شوف مع بعض، هيفتح اهوت. تمام. هنخش على الكاميرا كده اهوت. الكاميرا هي بتفتح معانا، وعلى فكرة بيعمل نغمشة في الصورة برضو، اللي هو لما بيضعف بيعمل نغمشة في الصورة. بص الصورة واضحة زي هنا، الترانس جديد، فالصورة جاية واضحة جدا وممتازة جدا زي ما انتم شايفين اهي. تمام. بس لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش اشتراك في القناة وتعملوا اعجاب وتفعلوا زر الجرس، ومع الف سلامة.